أصدقائي تحياتي. اليوم أنا موجود في حديقة في إيلينغ غرب لندن، فيها قناة مائية جميلة، فيها مكان لألعاب الأطفال، فيها بيت أثري. هعطيكم نبذة على المكان وإن شاء الله بتنال إعجابكم. اعطونا سبسكرايب لايك وشير. بتنتشر الحدائق الخاصة البابليك باركس وبتتوزع في عموم المملكة المتحدة، وفي حوالي 27 ألف بارك، طبعا بالإضافة للحدائق الخاصة Private Gardens اللي بتحتوي على نباتات وزهور، وبتوفر هذه المساحات الخضراء راحة نفسية للي حاب يزورها في كل فصول السنة. الهاوس هذا أهم ما يميز هذا البارك، يعني أثري له قصة. الحديقة هذه تم افتتاحها في سنة 1901، وبصراحة كتير مشهورة لأنها يعني منطقة سكنية ومكتظة بالسكان ومهتمين فيها، تابعة لبلدية إيلينغ. أصدقائي، الحدائق العامة موجودة بكثرة في بريطانيا، وأكيد بالربيع والصيف تكون أحلى، بس بشهر فبراير الشمس طالعة والناس طالعة. إحنا على أحر من الجمر، بننتظر يعني خطاب الحكومة البريطانية بتخفيف الإغلاق. متوقع أن الحياة ترجع لطبيعتها إن شاء الله الشهر القادم، وظروف صعبة مرت علينا، فلذلك الواحد جميل إنه يطلع يغير جو ويتمشى ويتعرف على هاي الأماكن الجميلة. في مرافق متوفرة هنا، طبعا الكافتيريا، حمامات، أماكن ترفيه، أماكن جلوس. احنا في فصل الشتاء طبعا. وصلت لتقاطع طرق. حامد، اروح هيك ولا اروح هيك؟ يمين. اهل اليمين. اهل اليمين. طبعا يا جماعة في الباركات العامة، الحدائق العامة، ممكن تلاقوا شغلات مكتوبة على الأرض. طبعا كل شيء له قصة، يعني هنا بيعتزوا بالتاريخ والحضارة، سواء على الأرض أو على الكراسي، حتى البنشز. طبعا الشمس ممكن تطلع فجأة يا جماعة، الناس بتستغل هاي الشمس المفاجئة لأنه عندنا الجو متقلب مش ثابت. بيطلعوا بيعملوا بيكنيك، حديقة عامة، بتمشوا، ممكن تجي تطعم البط والوز وبتقضي يوم جميل. Is it your first time? And what do you think of this park? No, we live just around the corner. Yeah, it's a beautiful park. It's quite big, middle of London. Yeah, it's good. We really enjoy it. It's connected to another park, so yeah, we're very lucky. Thank you. خرجنا من البارك، يعني احترنا نشتري ايس كريم ولا نشتري كوفي، ولقيت اخ عربي ببيع ايس كريم، بدنا نسأله سؤال. طيب وسط الشتاء الناس بتبيع ايس كريم؟ في داخل المحلات، خارج المحلات ما.
هذا كل هذا البان يبدي كله من الشهر الثالث للشهر الثاني. يعني في مواقيت محدده مسموح فيها؟ لا هو مسموح، ولكن بعد هذا المده انه يصير مطر وبرد فما يكون واحد يستمتع بالايس كريم. يصير الاستمتاع بالمحلات لان دافيه وممكن يجلس يعني. شكرا، تحياتي يا ابو زهراء. ابو زهراء متواجد في هذا المكان في مقابل البارك. طبعا بدي ادوقه اكيد زاكي. ابو زهراء انت من وين؟ من العراق. دائما موجود هنا؟ دائما موجود. طيب خلينا ندوق. طيب زاكي تعالوا كلوا من عنده. ما بالزاف. يلا الله يعطيك العافيه. شكرا. بهيك أصدقائي باجي لنهاية هذا الفيديو من منطقة إيلينغ. بتمنى إن شاء الله يكون نال إعجابكم، حتى ألتقيكم في مكان جديد وزمان جديد ومعلومة جديدة. See you again.